السلام عليكم عزيزاتي المشاهدات. في الفيديو تاع اليوم حبيت نشارك معكم المشتريات تاع اللحوم تاعي بالنسبه للاسبوع. اذا رايحه نوريكم وسم شريت كلحوم. اذا كما راكم تشوفوا شريت هذه لا باركات تاع ليسكالوب. هذه درك نحلها ونغسلها ونديرها في لي ساك دو كونجيلاسيون، نقسمها كما راكم تشوفوا. هذه en fait هادي لا باركات هادو لي سكالوب نبغي ندير بهم سكون ابل لي بولات هذا الصدر تاع الدجاج نطحنه ونحرج عليه ونديره دي بولات نقليهم ولا نشويهم. جينيرالمون انا نشويهم ولا نديرهم هكا كي نبغي ندير طاجين تاع باغ اكزومبل تاع طاجين تاع برانيه، ولا كي نبغي ندير طاجين تاع زيتون ولا نطيب بهم، ولا دفوا ندير بالخدم بهم لي بريك البوراك. كاين هادو لي جاري دو بوف شريتهم اون مورسو. هادو نبغي نديرهم طاجين بلا صوص، هكا نديرهم بوحدهم بلا صوص، ودفوا نزيد معاهم هكا الروز لو ري ولا هكا لي بات سا فدير اكومباني معاهم. ولا هادو ندير بهم الشربه، ندير بهم شربه حريره هكا. كاين هادو لي زيسكالوب تاني دوك نشللهم ونقسمهم في لي ساشي ونديرهم في الكونجيلاتور. هادو لي سكالوب نشويهم، انايا نبغي نشويهم مع شويه تاع ملح، شويه تاع تفاوه، مع شويه تاع هكا منكهات نتاع اعشاب. نبغي ناكل لي سكالوب باسكو راني كما نقول لك في لا بيريود تاع ريجيم، سكيفي شريت اللحوم اللي كما نقول لك نقد ناكلهم في هذه لا بيريود تاع الريجيم تاعي، صافي سي موان غرا. كاين هادو تانيك هادو لي بروشات تانيك نخدم لهم نحرج عليهم ونخدم لهم الصلصه نتاعهم ونشويهم هادو تانيك. كاين هذا تانيك المرقاس تاني، هذا دوك نقسمه حتى هذا نشويه هكا كي نبغي ندير عشاء خفيف نشويه ونقلي معاه هكا بطاطا ولا ندير معاه انسالات خفيفه. كاين هادو لي طرونش تانيك تاع لي طرونش دو بوف. كاين هادو تانيك نبغي نشويهم. هادوك تانيك ملاح بالنسبه للريجيم، بالنسبه للاشخاص اللي يديروا الريجيم هكا ديريهم في العشاء وديريهم ديري معاهم شويه تاع سلطه اكومباني هكا تاع سلطه تانيك. اذا هذا بالنسبه للحوم تاع السيمانه تاعي، باسكو موا شاك ديمونش نخرج انا والزوج تاعي نديرو هكا دي كورس تاع اللحوم السيمانه. تانيك نوريكم تانيك شريت المعدنوس، كان يخصني المعدنوس شريته. هذا المعدنوس نستعمله مع لي بواسون. تاني كي ندير لي سوب تانيك نستعمله في لي سوب. فرانشمون لي سوب يجو بنان بالمعدنوس، نديره هو والقزبر والكرافس. وتانيك علاش نشريه واحد لا ريسيت مليحه لا سونتي تاعنا. من بعد ندير لكم فيديو ونعطيكم هذه لا ريسيت. هذا المعدنوس نشريه ونخليه ونشربه مليح، ينقي لنا كما نقول لك الجسم تاعنا من كامل السموم اللي تكون فيه. مليح، عنده بزاف فوائد بالنسبه للصحه. نوعدكم باش ندير لكم فيديو عليه ونحكيو على الفوائد نتاوعه، خاطرش عن تجربه انايا نشربه وفريمون فادني في بزاف صوالح. انا كنت شفت هذه لا ريسيت في اليوتيوب وجربتها وفريمون كانت افيكاس والنتائج تاعها فعاله روعه عن تجربه. من بعد نديروها فيديو سبيسيال معدنوس ونعطيكم لي ريسيت تاع هكا تاع المعدنوس بور لا سونتي. كاين تانيك لي زيبينار، كما قلت عارفه راني ريجيم انا مادابيا ناكل بزاف لي سالاد لي زيبينار هادو الصوالح.
شريت لي زيبينا غدوه ان شاء الله يعني نديرهم، يعني من بعد نوريكم الطريقه تاعي في تحضير لي زيبينا. غانا نديرهم بالبطاطا والبيض، يعني يجيو بنان بزاف. شريت يعني الليم، شريت هذا ثاني الليم ثاني كان يخصني، وشريت يعني شويه تاع الزيتون، يعني راه في خاطري يعني هذه السيمانه ندير شويه تاع محمر بالكفته والدجاج والزيتون. من بعد نوريكم تانيك لا غوسيت تاع هذا المحمر اللي انايا نديره واللي يجي بنين بزاف بزاف. وكاين هذا، كاين هذا عطاوه لنا باطل حقيقه، ما شريناش ما خلصتاش، باسكو هذا البوشي كي تمشي تشري عنده صافي كي دير اون كورس و تي ديباس 50 اورو، يعني يعطيوك حاجه هكا يزيدوها لك، باسكو كما نقول لك تي ديباسي لي 50 اورو دو كورس. دي فوا يمدو هكا، دي فوا يمدو كاشير، دي فوا يمدو مركاز، دي فوا سا ديبون كل خطره واسم يمدو. هذا مدوه لنا باطل. هذا بالنسبه لي كان يخصني. اذا هذا هو المصروف اللي كان خصني للسيمانه. دروك انايا نروح نحل هذه لاباركه تاع لي سكالوب ونغسلهم، باسكو انايا ما نكذبش عليكم كي نشري انا نغسل اللحم يعني قبل ما يعني ما نديره في الكونجيلاتور خاصني يعني نغسله، يعني ابار المرقاز ولا لا فيونداشي ولا اللي ما قدش نغسلهم. لكن بالنسبه لي زيسكالوب اون ترونش نغسلهم، وتانيك هادو لي زيسكالوب نغسلهم، وتانيك اللحم تانيك نغسله قبل ما ندسه في الكونجيلاتور. ونتلاقاو مع بعض ونوريكم العشاء تاعي تاع اليوم، وان شاء الله يعجبكم هذا الفيديو. اذا عزيزاتي كما راكم تشوفوا هذا هو اللحم بعد ما غسلته قسمته ودرته في لي ساك دو كونجيلاسيون، ودروك رايحه نديره في الكونجيلاتور. كما قلت لكم هذا هو اللحم تاع السيمانه، يعني كل خطره وكيفاش، خطره نديرو دجاج، خطره نديرو لا فيونداشي، خطره نديرو اللحم، خطره نديرو بواسون، يعني كل نهار والبركه نتاعه نمشيو به السيمانه. وقبيلات كنت نسيت باش نوريلكم كيس هادو لي ساك، يعني هادو لي ساك فريمون راح مني، سي دي ساك دو كونجيلاسيون دي ساك فريشور، فيهم 25 ساشيه، يعني فريمون حاجه شابه. يعني كان الزوج تاعي شراه واحد الماغازان كيسمى اكسيون، شراه مام با 69 اورو، يعني بور لي في اللي ساكنين على فرنسا صافي كي سون انتريسي، يعني راهم رخاص بزاف في ماغازان اكسيون. اذا انا نروح ندير اللحم تاعي في الكونجيلاتور، ومن بعد نتلاقاو ونوريكم العشاء تاعي اليوم. رايحه ندير برك عشاء خفيف، رايحه نصور لكم من بعد، ورايحين ان شاء الله تشاركوا معايا يعني العشاء تاعي تاع اليوم. اذا عزيزتي المشاهدات كما راكم تشوفوا هذا هو العشاء تاعنا تاع اليوم، يعني عشاء خفيف ظريف. يعني كما راكم تعرفوا في العشاء ماذا بينا ما نكثروش، ماذا بينا ناكلو شويه، عاد كان كاع ما نتعشاوش خير ولا ناكلو ريحه السلطه خفيفه وصايي. كما تشوفوا درت شويه تاع السلطه من هذه لا طوماط سيريز تعجبني حلوه، هادو لي سيريمي لي باتوني تاع بواسون، شويه تاع لي فريت وشويه تاع لحم مشوي هكا ناشف. وان شاء الله الفيديو تاع اليوم يكون نال اعجابكم، والى الملتقى باذن الله.